بالبارتس اللي مرقوا شفنا ديتيلز مملة عن الانترفيسز والترابل شوتينج. هلا بدنا نبلش نفوت بالبروتوكولز والكونفيجريشن اكثر. رح نحكي بهالفيديو عن السي دي بي. سي دي بي او السيسكو ديسكفري بروتوكول هو a powerful networking monitoring and troubleshooting tool. اكيد هذا البروتوكول هو بس لسيسكو، بس it enables you to access a summary of protocol and address information. بيمشي مع الدايركتلي كونكتد سيسكو ديفايسز. بس بالتفاصيل، كل سيسكو ديفايس بيبعت periodic messages للدايركتلي كونكتد سيسكو ديفايسز. هالمسجز معروفين ب CDP advertisements. هالانفورميشن يلي بتتجمع من غير ديفايسز فيها تفيد بكذا شغله. مثلا فيها تعطينا visibility عن النتورك لنقدر ناخد نتورك ديزاين ديسيجنز. بتفيد كمان للترابل شوتينج وحتى to make changes او كمان للنتورك ديسكفري. نرجع للنتورك تبعنا. R1 و R3 منهم جيران، بس R1 و R2 و R2 و R3 جيران. باي definition باللاير 3 بنعتبر الجيران هن اللي بيتشاركوا على شي انترفيس نفس النتورك ادرس سبيس، بينما باللاير 2 غير موضوع. السي دي بي ما بيشتغل على اللاير 3، هو بس على اللاير 2. السي دي بي نيبرز هن السيسكو ديفايسز يلي بيتشاركوا فيزيكال داتا كونكشن بين بعضهم. يعني S1 و R1، R2 و S2، R1 و R2 جيران. إذا مثلا على شي راوتر حطينا الكوماند show CDP neighbors رح يطلع لنا تابلو فيه كذا كولوم. فيه الديفايس اي دي يلي هي الهوست نيم تبع الديفايس، البورت ايدنتيفايرز يلي هي اسم اللوكل والريموت بورتس يلي بيتشاركوا هالفيزيكال كونكشن، capability يلي هي التايب تبع الديفايس، بلاتفورم يلي هو الهاردوير بلاتفورم تبع الديفايس، وفي بعض تفاصيل ما رح نفوت فيها بهالفيديو. هلا الكوماند show cdp neighbors detail هيدي بتعطينا تفاصيل بعد اكثر عن الجيران، مثل الاي بي ادرس والسيسكو اي او اس سوفت وير فيرجن وتفاصيل كثير غير. قد ايه حلو السي دي بي، بس كثير خطير. وانا شخصيا بنصحكم تطفوا هالبروتوكول لان في سيكوريتي ريسك هائل بوجوده، وما في مجال اكيد فوت بالتفاصيل بهالفيديو. طفوا هالبروتوكول using no cdp run لتطفوا السي دي بي جلوبالي على كل الديفايس. هلا اذا بحاجه له على شي انترفيس استعملوا no cdp enable لتطفوا الادفرتايزمنتس على الانترفيسز البقيه. هلا بلش الجد. بالبارت 8 رح نشوف الستاتيك راوتس والنكست هوب ادرسز وكيف بنعمل لهم configuration.